السلام عليكم. شلونكم؟ مشتاق لكم هواية، الله شاهد. أدري من قطع عليكم بالفيديوهات بالفترة الأخيرة بسبب انشغالي، وبسبب أنه هواية لود هاي الفترة التهابات تنفسية عند الأطفال، فحين ملتهي وياهم خطية. فأحب هذا المقطع أخصصه لفت موضوع مهم هسه بالفترة الأخيرة، اللي هي موضوع الالتهابات التنفسية. وهواية يسألون دكتور طابت السخونة، طاب الاحتقان، قل الرشح، بس دكتور القحة تتشكل مدى تروح، شنو أسوي للقحة؟ يا أخواني يا أحبائي، أنا سابقا شرحت عن موضوع جهاز التبخير، وقلت هذا الجهاز التبخير ملائم لكل الأعمار، تقدرون تستعملوه وما بي أي مشكلة. فغالبا هذا السعال اللي يبقى عند الطفل يبقى عنده شهر، يبقى عنده 3 أسابيع بعد الشفاء من الإصابة الفيروسية. فهذا جهاز البخار تقدرون تستعملوه بكل ثقة وبكل أمان، وهواية راح يساعدكم وراح يفيد بهاي القحة وبالسعال المتكرر. لا تخافون ولا تسمعون كلام منا ومنا. جهاز التبخير هو اطمئنان وأمان ومفيد جدا لكل أنواع السعال. تحياتي لكم، أنا دكتور منذر الشكرجي.